صورني انا، صور الحالة منا باللي يعرفوا بلي انا هو مول الحانوت. هاي les contacts تعرفوها البلاصة هذه في les contacts. هذا ماشي نداء راح نتوصلوا لكم ولا هم دايرين الزبل هنا بالسارو خويا، راهم يبيعوا فيه صح يسلمك. يا les contacts قاعدة قديمة، les contacts بلاصة تاع تجارة. يا les commerçants كاع راكم ساكتين، تسكتوا على حقكم ولا ديروا لنا كوفروا لنا الامن لهنا خويا. هذا البلا هم كاع ساكتين كاع، ما كانش اللي عنده حانوت وقدر يهضر. وفروا لنا الامن لهنا. انت لا تبيع في الصاروخ ربي يهديك، روح بيعوا بعيد ماشي وين نتاجر. انا راني م investi دراهم بالحلال، انت تخدم بالحرام هذيك حاجة واحدة اخرى. وانا ارواح قابلني، لا تعرفني انا حقه، ارواح قابلني صاحبي. ردوها لنا من زبالة اخويا. وراه الامن الحضاري لولاية البويره، وفروا لنا الامن في البلاصة هذه. سبحان الله العظيم. ولا كش ما نديرو نولو حنا نخلصوا ولا وشنو؟ إيه ما قلتها لكمش، حنا طلعت للدار. الدولة ما تقدر دير والو وحدها خويا. ربي سبحانه قال لك من راى منكم منكر فليغيره. تقدر تشوف عفسه عيانه ترفد التليفون 1548 اخي العزيز، راه عندنا لهنا واش كاين واش كاين، هما يقوموا بخدمتهم. الدولة تقدر توفر لك الامن، ما تقدرش توفر لك الاستقرار. الاستقرار انت اللي توفره لنفسك وانت اللي توفره لذاتك، وباش توفره لنفسك ولذاتك لازم تمشي على واش قال ربي، من راى منكم منكر فليغير. يا ودي ساكت على الحق شيطان اخرس خويا. عندنا حوانته وحانوتي انا من نيبان. شوفوا البلاصة راني نصور فيها من الدار، شوفوا les contacts كيفاش ولات. شوف ما كاش الناس يخافوا يجوا لهنا على جال واش؟ على جال زواوش القرمود. عاونوا الدولة تعاونكم، الدولة ما ديرش وحدها، انتوما اللي ديروا، الشعب اللي يدير.